لاين اف ام. انت دلوقتي بتسمع راديو ميديا لاين. معاكم مستمعين راديو ميديا لاين. معاكم منى علي من برنامج علاقات إنسانية. هكون معاكم من الساعة 4 ل4 ونص، وهتكلم النهاردة عن بقية الشخصيات اللي احنا اتكلمنا عنها من الفترة اللي فاتت. كنا اتكلمنا عن شخصية اسمها واحد، اللي هي شخصية السعي للكمال، والشخصية التانية اللي احنا اتكلمنا عنها كانت المساعد، والشخصية اللي اتكلمنا عنها التالتة الأسبوع اللي فات يوم السبت اللي فات كانت شخصية المنجز. وقلنا هفكركم بس سريعا كده بآخر شخصية احنا كنا بنتكلم عنها. قلنا ان شخصية المنجز شخص قارئ ومثقف وإنسان بيطور نفسه دايما باستمرار، وشخص دايما يعني عنده 3 قيم: الجاذبية والإنجاز والمشاعر. وقلنا ان احنا هو عنده مساحة للإبداع، وعنده مساحة كده اللي هو أهم حاجة عنده الإنجاز، وان انا احقق أهدافي. واتكلمنا عن صفاته ومميزاته ووقت الخلاف ووقت ازاي بيتحب. هنتكلم النهاردة عن شخصية رقم 4، والشخصية دي ليها 3 قيم. ال3 قيم اللي بيحركوا الشخصية دي: أول قيمة هي الإبداع، القيمة التانية المشاعر، القيمة التالتة التفرد. شخص دايما بيشوف نفسه متفرد جدا، بيحب يعمل حاجة بإتقان جدا، ولكن هو عنده مشكلة اللي هو ايه، تحس كده ان هو عنده تناقضات في شخصيته كتيرة قوي، ما بين القرب والبعد، ما بين ان هو عايز اللي قدامه يحبه قوي، وما بين ان هو مرة واحدة تلاقيه اختفى، ما بتبقاش عارف هو عايز ايه. دلوقتي هنتكلم عن تفاصيل الشخصية دي بشكل اوسع واكبر. بس ورجعنا لكم مرة تانية مع برنامج علاقات إنسانية، وهنكمل شخصية المتفرد، الشخصية اللي أنا بشوف دايما إنها عجيبة وغريبة في نفس الوقت، وإن الناس أغلبها مش فاهماها. الشخصية دي لما بتحب تتحب إزاي؟ قوله كده، اخبره بما تراه. يعني قوله كده بصدق وبصراحة وبدون مجاملات: أنا بحب فيك كذا، أنا بعشق فيك كذا. لأنه هو الحقيقة يا جماعة طول الوقت عنده مشكلة بينه وبين نفسه، هي الثقة. ان هو ثقته واقعه، ثقته بنفسه واقعه جدا. فدايما بيبقى عنده شعور كده داخلي ان هو بعدم الاستحقاق. فده اللي بيخليه مثلا لو في علاقه ارتباط او حب، بتخليه كده مجنن اللي معاه، شويه يبعد وشويه يقرب، شويه كده يحس ان هو عنده مشاعر كده متناقضه، ان هو بيحب الطرف التاني ده قوي قوي قوي، وحاسس بيه قوي وبيديله حب قوي. وتاني يوم تلاقيه لا، مش حاسك، مش بحبك، مش عايزك. فالطرف التاني يبقى مش فاهم هو بيعمل كده ليه. تمام. المشكلة ان هو بيبقى جواه حالة عدم استقرار داخلي، اللي هو ثقتي بنفسي ضعيفة، فشوية ببقى حاسس ان انا استحق الشخص ده، وشوية حاسس لا انا استحقه بجدارة. تلاقي كده عنده شعور شوية انا حاسس ان انا محتاج امان قوي، وشويه لا انا مش محتاج امان، انا محتاج حبه حنان كده، يعني فاهم اللي هو حبه طبطبه. لان هو يا جماعه من الناس اللي هو عنده كثافه المشاعر عاليه جدا، اللي هو بيحب الطبطبه قوي واللفلفه قوي وتطبطب عليه وتاخده في حضنك وهكذا. دي عنده كثافه مشاعر بشكل كبير جدا. وهو اصلا من الطيب اللي بيتوصف مش بنوصفه ان هو في بند العقل، بنوصفه في بند المشاعر. يعني بنقول على شخصية 2 و3 و4 ان هما شخصيات مشاعر. هتلاقي عندهم الحب بكثافة عالية جدا، هتلاقوا عندهم الحتة دي عايزينها قوي، اللي هو الحب والطبطبة وهكذا. الشخص ده تاني حاجة لازم تكون معاه لطيف وحنون، وتكون متعاطف معاه جدا في اوقاته المختلفة. يعني لازم تقدر ده وتكون متفاهم جدا، وما تحاولش ان انت تغيره. يعني انت فكرة ان انت تغيره، انا عايزك زي فلان او عايزك زي فلانة، انت كده لعبت في عداد عمرك الحقيقة. وانت كده هزيت جواه حاجات كتير، منها الثقة والامان والحب ليك. فهو شخص بيشوف نفسه انا متفرد، انا مميز. وحتى التميز ده اللي ربنا خلقه بيه، احيانا بيشوف نفسه
انا متفرد قوي وحد فظيع وجامد. وفجأة كده يحس لا انا ولا حاجة، انا شخص عادي وحتى ما بقدمش قيمة. حتى لما تيجي حتى على مستوى الشغل تكلمه يلا نفتح مشروع، يقولك بص لما اكون جاهز. وقت ما يجهز ها هنفتح، وتمام. اكتر حد واحسن حد تتفق معاه على كل حاجة وما تتنفسش. يعني هو وقت الحاجة اللي بيتفق عليها هو عنده فعلا النية الداخلية انه ينفذها، بس هو في الوقت ده بيبقى عايش حالة اللي هي ان انا حاسس اول الموضوع ده، حاسس اول القصة دي. شخصيته عاملة زي ستيف جوبز. ستيف جوبز مثلا ممكن كان يجمع الموظفين بتوعه، والموظفين دول مثلا في امريكا بتبقى مش يعني مش بتبقى محافظات كده قريبة من بعض، لا دي بتبقى زي الولاية. فيجمع مثلا من كل الولايات المجموعة اللي هو عايزها، انا عايزكم في حاجة مهمة. وممكن بعد ما يتجمعوا كلهم، لا انا الحاجة اللي انا كنت مجمعكم عشانها دي روحوا. اللي تبقى انت اصلا هتتجنن، طب وانت كنت بتجمعنا ليه او بتجيبنا ليه؟ هي كانت حالة عايشة قوي ومتأقلم فيها قوي، عايش فيها قوي قوي قوي، وجمع الناس دي. فمشكلة المتفرد ان هو شوية، هو اكتر حاجة بيستغربها في نفسه حتى، متناقض. تحس انه بيحبك قوي وبعيد عنك، تحس انه قريب منك ومش بيكلمك. انت عايز ايه يعني؟ انت في الاخر يعني البني ادم الطبيعي انا مش فاهمك، انا الحقيقة مش فاهمك انت في ايه، او بتعمل كده ليه، او ايه القصة معاك، او فهمنا في ايه. وكمان اكتر حاجة بقى لو سيطر عليه مود السوداوية. مود السوداوية ده على فكرة احنا قلنا من قيم الشخص ده الابداع. هو عامل كده مثلا زي عمرو خيرت مثلا، اللي هو بيطلع مقطوعة موسيقية عظيمة جدا بس بعد بقى مود سواد. فاهم انت؟ هو مقتنع وعنده اقتناع ان انا لما ادخل في مود سواد قوي هطلع حاجة عظيمة جدا. مش مشكلة عندي ان انا دماغي تتعب يومين ثلاثة وادخل في مود سواد كده واحس كده الحالة قوي واطلع مقطوعة رائعة. وفعلا هتلاقي الموضوع ده في الكتاب او في الناس الموسيقيين او في الناس اللي بتكتب افلام او مسلسلات، او في احدى الممثلين وبس بيمثل دور بشكل مبدع، في ابداع. هو الحقيقة يا جماعة في عنده ابداع كبير جدا، وهو هتلاقيه على فكرة شخص متفرد. هو فعلا متفرد، هو متفرد كده بحاجة معينة. يعني هو بيبقى عايز يحط بصمة قوية في الحاجة اللي بيعملها. لو انا هتجوز حتى بحسب كل حاجة على، يعني مش على نفس الشغل بس، ده على الاشياء وعلى الاشخاص وعلى حتى لو هيتجوز. فهو لازم اختار حد كويس قوي واكون حاسه قوي ومشاعري رايحة ليه قوي، عشان انا هحط بصمتي قوي. يعني فاهم اللي هو هتلاقيه طول الوقت كده انا عايز اكون شخص متفرد مميز جدا، انا مش اي حد. وفي نفس الوقت ممكن تلاقيه مرة واحدة انا ولا حاجة بينه وبين نفسه. تلاقيه فجأة مثلا الشخص اللي بيحبه ده في علاقة معاه مش عارف هو بعد ليه. طب امبارح بحبك وبموت فيكي وما اقدرش استغنى عنك، والنهارده لا بيرد على تليفوناتي ولا شايفه له حس ولا خبر. هو في ايه؟ تمام. فبيسبب الحقيقة ارهاق للي حواليه، لان اللي حواليه مش فاهمينه. هو بيبعد شويه ويقرب شويه، ومع تدخلات بقى التناقضات الداخليه اللي جوه وعدم الثقه في نفسه، ده بيوقعه نفسيا جدا. تمام. فالشخص ده محتاج ايه في حياته؟ محتاج ان انت تحبه بصدق وما تحاولش تغير فيه. يعني انا مش عايزك زي فلانه ولا عايزك زي فلان، ما تحاولش تغير فيه، لان هو بيشوف نفسه متفرد جدا بشخصيته مميز. يعني هو عايز يقولك اتفرج عليا وانا بحبك وشوف انا هعمل ايه. يعني ما تحاولش تغيرني، لان انت لو غيرتني يعني انت كده بتغير فيا حاجات اساسيه. لان هو شخص متأصل قوي. حتى هتلاقيه من الناس اللي بيحب المسلسلات القديمه والافلام القديمه والحاجات القديمه، وتلاقيه محتفظ بحاجات قديمه انت بالنسبه لك ايه ده يعني حاجات عدى عليها قوي سنين طويله، ما فيش حد كده. هتلاقيه يعني بيديلك الحب والتفاهم والعطف، لان هو شخص حنون جدا يا جماعه. شخص حنون جدا وبيبقى محتاج طول الوقت للفلفه وحب. الحاجه التالتة اديله مساحه. طلعنا رحله
فيها بحر وطبيعة، تلاقيه كده اتدهول منك، راح كده وقف على البحر وسرح بقى مع المية والجو اللي هو فيه، وافتكر بقى موقف بقى، وموقف وحش موقف حلو، هتلاقيه كده ساد عليه بقى الصمت والهدوء والسكوت. انت بقى ما تقولوش فيه ايه او مالك او حاسس بايه، ما تزعجوش، يعني سيبه كونكت كده مع نفسه. بعد بقى ما تمشوا ابقى كلمه بقى بعديها بقى، انت كنت حاسس بايه، انت ليه مثلا سكت، انت كنت شايف ايه مثلا، او لان ده الحقيقه في الوقت ده بيدخل بيكون دخل في مود سوداوي شويه، فاهم؟ وبسبب افكاره السوداويه دي احيانا من كتر ما هو بيشوف نفسه غير مستحق للطرف الاخر بيفقد اقرب الناس ليه. يعني الناس اللي حواليه بتتخنق، ممكن هو بعديها بقى يندم ندم شديد جدا، يبكي دما وقتها ازاي انا خسرته، ويقعد يندم ازاي انا فقدته. انا كان ممكن افهمه مشكلته ان هو هو من الناس اللي بيعبر عن مشاعره، بس ما بيحبش بقى ايه يعبر مع مشاعره بشكل فضفاض قوي. يعني هو مشكلته انت المفروض تفهمه من غير ما يتكلم ولا يقول، وده طبعا صعب لان شخصيته اصلا مع الصعود والهبوط الداخلي اللي جوه، انت مش بتبقى عارف هو انا فين من يعني مكانتي فين جواك. ممكن يكون بيحبك جدا وبيعزك جدا، لكن تلاقيه كده خد جنب لوحده، ما انتش فاهم ليه هو كده. تلاقيه مرة واحدة كده سكت، وبرضه ما انتش فاهم ليه، لان هو دخل شعور بعدم الاستحقاق. انا مثلا ما استحقش ان اكون في المكانة دي، او ما استحقش الصديق ده، او ما استحقش العلاقة المحترمة دي. تمام. فاحنا هنحاول بكل الطرق ان احنا نديله مساحة ونفهمه ان احنا بنحبه زي ما هو، مش محتاجين ان هو يتغير، مش عايزينك تتغير، احنا بنحبك زي ما انت. بس حضرتك لما تكون عندك مشكلة عبر بشكل تفصيلي كده عن المشكلة اللي انت فيها، لان احنا مش صحراء، يعني مش هنضرب الوضع عشان نعرف ايه اللي موجود عندك او انت بتفكر ازاي. فاحنا طبائع مختلفة عن بعض. تمام. الحاجة اللي بعد كده ما تقعدش بقى تزن عليه بقى بعد ما دخل بقى فنون السوداوية، او تقول له انت اوفر، او انت على فكرة اوفر قوي. يعني مثلا آه، الشخص ده بيحب الكثافة جدا والحب وهكذا. لو بقى مثلا مراتك مثلا لقيتها مغيرة في نظام البيت وانت بقى دخلت بقى لقيت بقى كل حاجة متغيرة، وقلت لها ايه القرف ده، قفلتها قفلة ما يعلم بقى الا ربنا. الناس دي بتتقفل من اقل حاجة. يعني مثلا كده ندي مثلا لو احنا في كلاس روم كده، وحد بيهزر مع حد بطريقة سخيفة شوية، وهو ما الشخص ده موجود، تلاقيه كده هيتاخد ومشاعره اتأثرت. او مثلا يا فلان انت نوتي، هو الكلام مش موجه ليه، موجه لطرف تاني، بس تلاقي خد الكلام كده على جوه واتقفل، بيتقفل بسرعة من اقل الحاجات. المشاعر عنده عالية جدا. وتلاقيه كده يعني تتصل عليه ما يردش، فاهم؟ فهو لما يدخل في المود ده انت ما تحاولش تكون زنان، سيبه خالص او سيبيه خالص ياخد مساحته. كانت ليها صديقة كانت مرتبطة بشخصية من نوعية فور، فكان كل شوية مجننها بقى اللي هو ايه، كان امبارح معايا وزي الفل، النهارده ما بيردش. طب تمام اديله مساحة بقى. ايوه انا عايز اعرف هو حصل له إيه. يا ست اديله مساحة، هو شخصيته كده، اديله مساحة، اديله مساحة، هو هيرجع يكلمك او هيرجع يعتذر يومين وهتتصلي بيه هيرد عادي، وبس في مود ايه سواد. وما بيحبش بقى ايه حد يقول له انت اوفر او انت كئيب. يعني الحاجة اللي بعدها ما نطلبش منه انه يخرج من حالة الكآبة، ما تخرج، ما تحاولش. يعني انت يا فلان انت كئيب قوي، او يا ريت ما تكونش اوفر قوي، ما تحاولش تعمل كده. لان هو في حالة المود السواد اللي هو فيه ده بعدها يخرج منه حالة إبداعية انت نفسك هتندهش منها، لان هو مبدع جدا مبدع جدا في الحاجات اللي بيقدمها. يعني تلاقيه دخل في مود كآبة وسوداوية، بس هيطلع حاجة انت عبقرية هتندهش منها. فانت ما تحاولش بقى ايه تقول له اخرج من حالة الكآبة، سيبه يعيش حالة الكآبة. او كاتب بوست فيه مشاعر اوفر مثلا، او انت شايفها اوفر، ما تدخلش تقول له بطل افوره.
لا، هو انت مش مسموح لك اصلا انك تدخل في مساحته الشخصيه. هو يكتب اللي هو عايزه، وحضرتك عاجبك الكلام علق، مش عاجبك ما تدخلش في المساحه بتاعته، لان رده عليك وقتها هيكون صعب. تمام. فبلاش ان انت تقول له بلاش افوره، بلاش تبقى حساس زياده عن اللازم. لا، شاركه مشاعره وما تعليش عليه. يعني مثلا قاعده مثلا بقول لك ايه، تصدق انا شايفه الدنيا دي سودة، فانت ما تجيش هتعلق عليه تقول له وانا كمان شايف والله ان العالم والكون ده كله اسود. فهتلاقيه يقول لك بقول لك ايه، ما تعليش عليا، انا بس اللي اعلي. يعني انت بلاش تبقى اوفر كده. هو ما بيحبش حد يعلي عليه، حتى في السواد ما بيحبش حد يعلي عليه. انا بس اللي اعلي، انا بس اللي احس بالسوداويه كده واعلي في الافوره واكون حساس انا بس. فانت بلاش ايه تبدا ايه تعلق عليا في المشاعر دي. هتشاركه مشاعره، ما تعليش عليه. ما تجيش تقول له العالم كله ما بقاش بتاعنا وهكذا، يعني عشان ده كده هتلاقيه بيقول لك انت اوفر وهكذا. فكروا بالصفات الحلوة اللي ربنا خلقه بيها، لانه احيانا بيشوف كتير قوي انه ناقص ومش كفء. لا، طمنه ان شعوره الداخلي ده ناقص، ده مش حقيقي. ولازم يكون الكلام بصدق، لان هو على فكرة من الناس انك انت لو بتجامله في اي كلام هيقولك خد الباب وراك وامشي. عارف الباب اللي هناك ده؟ هيقولك كده بنفس النص، عارف الباب اللي هناك ده، خده وشد وراك ويا ريت ما ترجعش تاني. فانت لما تكلمه كلمه بصدق، بلاش ايه بقى ان انا بجاملك، لان هو من الناس اللي مشاعرها عاليه جدا وعنده كثافه، فبيعرف اذا كنت انت بتكذب او بتتكلم بصدق. بلاش بقى ايه انك يعني ما تقولوش كلام حقيقي، ما تقولوش قصدي كلام مزيف. قوله كلام حقيقي، لان هو فعلا بيبقى فيه الصفات دي. ربنا فعلا خلق جواه صفات حلوه جدا، والصفات دي منها ان هو بيكون شخص متفرد. عندنا ستيف جوبز، ستيف جوبز شخص من الاشخاص ديت او من النوعيه دي، فور، متفرد. عمل حاجه عظيمه جدا، عمل اختراع، عمل الايفون. تمام، اللي هو النهارده يعني ما بتيجي تشتريه بمبلغ وقدره. فهم الناس دي بيبقى ربنا خلقهم فيهم حته مميزه جدا، اللي هو التفرد. وعلى فكره كل واحد فينا ربنا خلق فيه جوه التسع شخصيات اللي انا بتكلم عنهم، من اول شخصيه واحد لحد الشخصيه اللي انا بتكلم عنها النهارده، بس بدرجات. وكل واحده من الشخصيات دي اكتر حاجه في تصرفاتها هي اللي بتغلب عليها الشخصيه دي. يعني الطباع اللي بيظهر اكتر فيك هو اللي انت الشخصيه دي. لكن التسع شخصيات فينا كلنا، بس بنسب بقى وبتطلع في مواقف مختلفه. بس الشخصيه المتفرد هو دي شخصيته، ده الطبع بيبقى ظاهر عليه قوي وبيبقى ده اغلب الوقت. يعني تلاقيه ب99% هو ده تصرفاته. ال10% التانيين بقيت الشخصيات التانية اللي بتظهر في مواقف مختلفة. فلازم تكلموا بصدق، لازم الكلام يكون حقيقي، لازم تفكروا بالهبات والحدس والرؤية والإبداع اللي ربنا اداهوله. ولازم تعلق ليه عجبني رأيك في كذا، أسلوبك في كذا كان حلو قوي، أو رد فعلك في كذا كان كويس جدا. هو أحسن حاجة زي ما قلت، أحسن شخص يتفق معاك على كل حاجة وتاني يوم يغيرها، لأنه كان حسها. هو مش محتاج، يعني وقتها كان حس الحاجة دي. تمام. عشان كده لو احنا في شغل وهو احنا عارفين ان هو مثلا شخص متفرد، مش بنسند ليه المسؤولية بشكل كامل، بنسند ليه المسؤولية اللي هي في نطاق الإبداع. الجزء اللي هو هيحس فيه ان هو مبدع قوي وحبه جدا، وهو ده اللي هيقدر يطلع فيه إمكانياته ومواهبه وكل ده. تمام. زي ستيف جوبز زي ما احنا قلنا، من الناس اللي هو هتلاقي مستوى النفسية، الصحة النفسية عنده الطبيعي اللي هو المتوسط، اللي هو احنا عندنا كلنا مستوى صحة نفسية متوسط. هتلاقيه ايه بقى اكتر حاجة بتضايقه، يعني بعد المشاعر ديت اللي احنا اتكلمنا عنها وازاي بيقدر يتعب، ايه اكتر مشاعر بقى بتخنقه، او اكتر حاجة ممكن تلاقيه دخل معاك في صدام؟ اولا انك تكذب عليه. قلنا لما تيجي تتكلموا عن مشاعرك بلاش تكذب عليه، او تكون اوفر، او تقول انت حساس او اوفر. دي حاجات بتضايقه.
لان هو طبيعته كده، ربنا خلقه كده، هو شخص حساس جدا. بتلاقيه بيعلي في مشاعره، تلاقيه افوره ماشي، كل ده تمام. فاحنا ما نجيش نقول له انت اوفر. او مثلا مراتك من النوعيه دي وتكون عامله حاجه حلوه قوي، فانت تقول لها ايه القرف ده؟ لا انت كده قفلتني. او حد تيجي تزعق مثلا مع حد وهو موجود، فانت كده برضو قفلته قوي. فنحاول يعني ناخد بالنا من تصرفاته. الحاجة التانية اللي ممكن تخليه يقفل منك قفلة وحشة جدا، انك تتجاهله. يعني انا افتكر ان انا اصلا عندي اصدقاء الطيب ده، فانا ببقى عارفة لما بيختفوا، ببقى عارفة ان هم داخلين في مود سواد وكآبة، وهيرجعوا تاني يومين تلاتة وهيكلموني. ففي مرة من المرات انا ما كنتش شايفة الشات على الماسنجر. فاحد الاشخاص دول يعني انا ما شفتهاش، بس هو الواي فاي مفتوح فبيدي اونلاين. تمام. فاداله ان انا شفتها. فانت ازاي تتجاهليني؟ لان اكتر حاجه بتضايق الناس دي التجاهل. انت ازاي تتجاهلني؟ او رايح مشوار وانت ازاي ما تكلمنيش؟ ما كلمتنيش ليه؟ فلقيت الشخص ده عمل بلوك والموضوع وسع قوي، وانا مش فاهمه كل ده ليه. لحد ما اتكلمنا على الواتس وعرفت ان هو بعت لي رساله على الماسنجر اللي انا ما شفتهاش، واعتقد ان انا تجاهلته. فدي حته في المشاعر بتوجعه جدا. انت ازاي تشوفني وتشوف رسايلي وتتجاهلني؟ لا يعني انت بقى لما انت لو مش عايز ترد، ما تفتحش المسج بتاعته. يعني انت لو انت مشغول، ما تعملش سين، او حصل ان الرسالة وصلت وانت مثلا ما خدتش بالك منها. حاول تفهمه ان انا ما تجاهلتكش ولا حاجة، بس الموضوع انه الرسالة وصلت انا ما شفتهاش، لان ده اللي حصل فعلا. لان لما فهمت الشخص ده تفهم الموقف جدا وعادي شال البلوك والموضوع مش عادي. بس حتة التجاهل لا، ممكن تخليه يتجنن عليك. انت ازاي تتجاهلني؟ ما تتجاهلنيش بعد اذنك. خليك واضح معايا. آه، تمام. الحاجة التانية ان تطلب منه حاجة ضد مبادئه. يعني ايه؟ يعني انت طلبت منه حاجة يلف ويدور ويخادع في حاجة معينة، في جواز، في صحاب، هتلاقيه اتضايق منك جدا وهتلاقيه صار عليك. او ان انت بقى تلومه بقى، اصلك انت اللي غلطانة، اصلك انت اللي غلطان. حتة الملامة يا جماعة بتضايقه جدا. انت ما تقعدش تلومني. الملامة دي بتخنقه جدا، وبتزعله قوي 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 من الطرف التاني. ومش بس بتزعله، ده بتخليه ياخد منه موقف سلبي. انت طول الوقت بتلومني وبتنتقدني ليه؟ لان هو ما بيحبش حد يلومه. انا بتحمل المسؤولية، فانت ما تجيش تلومني، ما تلومنيش في حاجة. فانت ازاي تعمل كده؟ انت ازاي تعملي كده؟ الموضوع ده بيقفله جدا، بيقفله يعني. بيخليه يزعل جدا منك، بتخليه يحس ان انت ظلمته، وتخليه كده يحس بالجرح الداخلي، مع ان يكون الكلام عادي. انت مثلا عملت كده كده، او انت ما خدتش بالك من حته، انت مجرد بس الملامه دي انت وجعته وجرحته جدا من جوه. فبرضو لازم برضو ناخد بالنا من النقطه دي، ان انا لو عارف انه شخص حساس، ما اقعدش بقى الومه واعنف منه بقى او اقول له انت اوفر، او انت حساس زياده، او اتخانق معاه في السخان انت حساس ليه؟ لا، وانا حساسه دي حاجه. يعني انت كلمه حساس او اوفر انت كده بتضايقه برضه. الحاجه التانية انه هو بيحس الحاجه التالتة في شخصيته بالغبطه، اللي هي ايه بقى؟ لو حد ذاكر مثلا وشاطر في مجال معين، والشخص ده اصغر منه مثلا او في نفس سنه، يا ابن اللذينه، انت ذاكرت وتفوقت وكده وهو اصغر مني او في نفس سني او ما جابش سني، وبحسس بالاستياء الداخلي من جوه. او انا ازاي ما وصلتش للمرحله دي؟ او انا عداني كتير، او يا ريتني كنت انتبهت فلحقت القصه دي. تمام. وده بيخليه يدخل في مود كآبة على فكره، ومود لوم بقى للنفس، مع انه هو اصلا شخص مميز وابداعي جدا. يعني هو اصلا لو بدأ هينجح بتفوق وهيحط بصمة حقيقية. يعني احنا ادينا مثال ستيف جوبز، بدأ منين وانتهى بقى ايه. فاحنا الناس دي عايزين ندعمها بالثقة، نقول له انت حد فعلا مميز، محتاج انك انت تبدأ واحنا معاك. ابدأ واحنا معاك، ما تخافش.
لان هو الحقيقه في البدء بيبقى عنده مشكله. انا عندي مشكله ان انا اللي بعمله ده ولا حاجه، انا عندي مشكله ان انا بعمله ده ممكن يكون ما يستحقش. هل انا فعلا بقدم قيمه حقيقيه للناس؟ طب هل اللي انا بعمله ده حقيقي؟ انت محتاج انك انت تخرج من الشعور ده. انت لو بدأت هتنجح جدا وهتتفوق جدا. بيتعامل معاك بطريقة، يعني هو كمان لما بيتضايق بتلاقيه بيتعامل معاك بطريقة جافة شوية، مش قادرة اتكلم، احساس اشمئزاز، انا مقفول قفلة وحشة ما يعلم بها الا ربنا. وممكن كمان يسكت خالص، جواه كمية قصص وحوارات رهيبة، مش عايز يتكلم. بيمر بعدة مشاعر بقى، اللي هو انا متضايق منك قوي وفرحان بيك قوي انك انت مهتم بيا، يعني كمية مشاعر متضاربة كده. بيبدأ يشغل التحليل بتاعه عشان يقعد يفهم بقى. ومن الناس على فكرة بيحب يقعد يتعمق في ذاته، يعني الناس اللي بيحب يتعمق في ذاته جدا. بيشغل بقى التحليل بتاع دماغه، بيقعد فترة كده مش مظبوط في التعامل. ازاي بقى نتعامل مع الشخص ده اثناء المضايقات؟ نعمل معاه اول حاجة نقدم له دعوة عامة للحديث عن مشاعره. هنبدأ معاك كلام، يا حبيبي اتكلم عن نفسك، قول كل اللي انت عايزه، يعني انا هسمعك، انا مش هتكلم خالص وانا عايزك تتكلم. اتكلم عن اللي جواه واسمعه بقى لحد ما يجيب الاخر خالص. حاجة تانية، تعيد صياغة المعاني اللي فهمتها. اكد ليه انك فهمته، ما تلمحش بقى خالص ان هو حساس او انت مالك حساس ليه، وما تلوموش بقى عشان ما تقفلوش قفلة سودا يعني. هو انت اللي غلطان او انت ما بلاش كده يعني، حتى في النزاع بلاش، سيبه يتكلم ويفصح عن كل مشاعره وبلاش نلومه. على فكرة يا جماعة، لو انتوا لاحظتوا من اول تايب 1 لحد التايبات كلها، اكتر حاجة بتضايق اللي قدامنا الانتقاد والسلبية. يعني في تايب 3 كان بيتضايق ان انت بتنتقدني بس انت مش بتقول حل ايجابي. انا شخص منجز وعملي جدا فانت قول لي حل ايجابي. في تايب 2 انت بتنتقدني وانا اصلا عندي كثافة مشاعر وبقدم المساعدة للناس كلها. وفي تايب 1 هتلاقيه بيتضايق جدا من ان انت بتنتقدني براحتك بس بقول لي كلام بناء. يعني في الانتقاد في كل الاحوال على كل الشخصيات حاجة مش حلوة. وانا نفسي كمنى بقع في الغلط ده. يعني انا مرة لومت حد عزيز عليا جدا هنا معانا في الاستوديو، وانا بعتذر له عن الموضوع ده. لومته بطريقة وحشة جدا. يعني انت اصلا اللوم في النهاية مش هيجيب اي حاجة خالص. اللوم في النهاية هيقفل الشخص التاني منك وهيحس ان انت على كل اللي انا بعمله وبساعدك بيه وبقدمه لك انت برضو بتلومني وبتنتقدني وكلامك برضو غير بناء. انت قدم لي الحاجة اللي تفيدني وصدقني انا هساعدك. فاهم؟ حتى في طيب 4 اللي هو عنده كثافة مشاعر، لا ما تلوموش، خليه يتكلم ويفصح عن كل مشاعره ويقول كل اللي مضايقه، وبلاش ملامة ولا نقد. حاول تكون إنسان إيجابي معاه وتبني معاه الحل. ده رقم 4. بس عايزين بقى نوجه بقى حاجة لطيب 4. السؤال اللي المفروض يسأله لنفسه طيب ده يسأل نفسه: هل أنا موضوعي ومتزن وعاطفي؟ وهل السكوت التام اللي أنا بعمله ده في عقل ومنطق بيظبطوا الدنيا بشكل كبير؟ يعني هل سكوتك انك انت ما تتكلمش مع الطرف التاني او مع اصحابك او مع مراتك او مع جوزك وتاخدي موقف كده السكوت، هل ده حاجة شايفاها ان هي هتظبط الدنيا او شايفاها فيها عقل ومنطق؟ فاحنا محتاجين ان حضرتك تكون شخص موضوعي وعاطفي ومتزن، وان السكوت التام ده مش مفيد في كل الحالات، هو مش مفيد ووحش جدا. فمن الافضل انك انت مع كل مشكله تتكلم بمنتهى الوضوح والصراحه عن مشكلتك. وصلنا لنهايه حلقتنا، بشكركم جدا على حسن الاستماع.